يا هلا. ومن الفن اللي عبر عن الناس وهمومهم بننتقل لموضوع قريب من حياة الناس اليومية وأسئلتهم. بفقرتنا القانونية اليوم رح نحكي عن الأخطاء الطبية، خاصة اللي بتصير خلال العمليات الجراحية وأحيانا بتكون سبب بحالات وفاة مؤلمة، وأحيانا رغم خطورة اللي صار ما بيكون في توضيح واضح للحقيقة، وهذا الشيء بيفتح باب التساؤلات والإشاعات. اليوم رح نحكي عن دور القانون بهيك حالات ومين بيتحمل المسؤولية وشو هي القوانين الناظمة بهالموضوع. بنرحب بالمحامي المحامي عبد الرحمن عبد الله. يسعد صباحك أستاذ عبد الرحمن. يا هلا، الله يعطيكم العافية. الله يعافيك. يعني بداية لو نحكي شو هو الخطأ الطبي بالقانون السوري. طبعا هو الخطأ هو عبارة عن قيام يعني الطبيب بمخالفة الأصول المعتادة للمهنة وارتكاب يعني خطأ غير مقصود. طبعا هناك خطأ عبارة عن اجتهاد طبي. هذا الاجتهاد يعني قد ينتج عنه حالات أذى أو وفاة، لكن لا يتحمل الطبيب هذه المسؤولية باعتباره قد قام وفق الأصول المهنية. أما إذا كان ناتج هذا الخطأ عن إهمال أو قلة احتراز أو مخالفة القوانين أو مخالفة الأنظمة فهو يتحمل هنا المسؤولية. طيب اليوم ايمتى بنعتبر الخطأ الطبي جريمة يعني بتتطلب المساءلة القانونية؟ طبعا نحن عم نقول خطأ يعني غير مقصود، لكن تلازما مع الإهمال وتلازما مع قلة الاحتراز ونتج عنه ضرر. إذا لم ينتج ضرر فهنا لا يوجد جريمة أو لا يوجد يعني شيء مسؤولية. فإذا نتج ضرر عن هذا الإهمال أو عن هذا الخطأ الجسيم فهنا يتم يعني ملاحقة الطبيب بما ارتكب من جرم أو خطأ. طيب شو هي الأسباب اللي ممكن تؤدي لوقوع أخطاء طبية خصوصا أثناء العمل الجراحي؟ تمام. نعم. طبعا أهم الأسباب التي يعني تنتج عنها أخطاء مهنية جسيمة موضوع أن الطبيب مثلا هناك قصور بالمعرفة، عدم متابعة التحديثات العلمية، عدم الانتباه يعني الشروط الصحية والتعقيم الأجهزة، يعني الاستخدام أو الاستعانة بمساعدين غير متخصصين وغير مؤهلين، العمل تحت الإرهاق وتحت الضغط دون يعني أن يكون يعني بحالة يعني صحية مناسبة، بالإضافة إلى الإهمال وقلة الاحتراز. طيب هل في فرق بين الخطأ الطبي والمضاعفات الطبيعية اللي بتصير خلال العمل الجراحي؟ لا يتحمل الطبيب المضاعفات ما دام قد قام بعمله وفق الأسس المعتادة في المهنة. يعني اليوم الطبيب ما دام قد وضع المريض أو أهل المريض ضمن المخاطرة الموجودة وأخذ موافقتهم على إجراء هذا العمل الجراحي، وهو هناك معروف أن كل عمل جراحي له مخاطر، يعني هناك نسبة معينة من العمليات الجراحية قد تفشل، هذا يعني متعارف عليه. فإن كانت ضمن الأصول المهنية وضمن الأصول المعتادة وقد أعلمهم بهذه المخاطر وهم قبلوا هذه المخاطر ووقعوا على ذلك، أو كان الموضوع عبارة عن شيء إسعافي، يعني جاء يعني إلى قسم الإسعاف مريض في حالة خطيرة جدا، لا يوجد له أهل، فهنا قد يقوم بهذا العمل ولو نتج عنه مضاعفات خطيرة. طيب كيف منفرق بين الخطأ الطبي والمضاعفات اللي ناتجة عن العملية؟ طبعا نحن تحدثنا اليوم العمليات الجراحية بشكل عام في الطب هي يعني قد تحدث لها مضاعفات تبعا لظروف العملية، تبعا للمريض. طبعا قد تنتج عن إهمال وقد تنتج عن أمور طبية بحتة. أستاذ يعني أنا أقصد أنه نحن هون كيف بدنا نعرف أنه هو هون المسؤولية عمن تقع؟ يعني كثير بنشوف أحيانا اليوم من العمليات نتيجة أنه عناد المريض بعدم أخذ الأدوية، بأنه هو ممكن يقولوا له لا تتخرج، لا تشرب مي قبل ما يعني أو يطلع قبل بالضبط، فممكن هو يخالف هذه التعليم، فممكن يصير معه مضاعفات طبية. نحن كيف ضمن القانون بنحدد أنه هو الخطأ هو خطأ نتيجة طبي أم نتيجة مضاعفات؟
طبعا هذا الموضوع يحتاج إلى خبرة طبية، إلى خبرة يعني مهنية طبية. يعني بعد إجراء هذه الخبرة والفحوصات تأكد أن هذا الموضوع هو عبارة عن خطأ من المريض أو خطأ خارج عن يعني عمل الطبيب، أو أنه ناتج عن عمل الطبيب. وعمل الطبيب هنا ينقسم إلى قسمين كما تحدثنا. إن كان عمله اجتهادي فهو يتحمل يعني هذا العمل يتحمل أن يكون نتج عنه يعني عمل غير متوقع أو عمل متوقع ولكن قد لا يكون كما يعني يصبو إليه المريض. أما إن كان ناتج عن كما تحدثنا عن خطأ مهني جسيم ناجم عن إهمال أو قلة احتراز، فهنا يتحمل مسؤولية الطبيب ما دام نتج عنه ضرر. لو نحكي هلا على انواع المسؤوليه اللي ممكن تترتب على الخطا الطبي، ممكن يعني جزائيه، بدائيه، مدنيه. طبعا لا شك ان هناك مسؤوليتين، هي مسؤوليه مدنيه ومسؤوليه جزائيه. فكان اذا كانت ناتجه عن اهمال شديد وقله احتراز ونتج عنها ضرر، فان هذا الضرر سيؤدي الى مسؤولية اللي بتترتب على الخطأ الطبي. على الخطأ. هل هي جزائية مدنية؟ طبعا اليوم إذا نتج خطأ طبي ونتج عنه يعني خطأ مهني جسيم أدى إلى ضرر، فهناك مسؤولية جزائية ومسؤولية مدنية. ممكن أن يحاسب على الإيذاء غير المقصود أمام المحكمة الجزائية، ممكن أن تؤدي ذلك العقوبة إلى حبس وغرامة وتعويض. بالإضافة أنه يمكن أن يلاحق أمام القضاء المدني دون القضاء الجزائي للمطالبة بالتعويض عن الضرر المادي والمعنوي الذي لحق بالمريض ومطالبته بجبر الضرر. وإذا أدى إلى وفاة يمكن للورثة أيضا أن يطالبوا بالتعويض لهم عن الضرر المادي والمعنوي. طيب كيف بيتم إثبات الخطأ الطبي أمام القضاء؟ والله هذا الموضوع يعني صعب جدا. لماذا؟ لأن اليوم أنت تخاصم طبيب. نعم، لهيك نحن عم نضوي عليه اليوم. والذي يجب أن يقرر أنه أخطأ هو طبيب. يعني هناك يجب أن توجد قواعد مهنية صارمة لتشكيل هذه الخبرات الطبية. يعني أطباء يعني يتحلون بقدر كبير من العلم والخبرة والنزاهة والقيمة المعنوية، حتى لا يتأثروا بأنهم يعني اليوم هم يعني تقريبا سوف يقررون مستقبل زميل لهم في الطب. فهذه هي الإشكالية. طيب التي نحن عندنا قوانين خاصة بتحديد المسؤولية الطبية؟ بالنسبة في سوريا حاليا هي تخضع للقواعد العامة في القانون المدني وقانون العقوبات التي يعني تحدثت عن هذه الأخطاء الطبية. ففي قانون العقوبات تتحدث أنه إذا كان العمل الطبي أو الجراحي كان بناء على موافقة المريض أو زويه ونتج عنه مضاعفات دون أن يكون هناك خطأ مهني جسيم فلا يتحمل شيء الطبيب. وهناك في القانون المدني المسؤولية التقصيرية، كل من سبب ضررا للغير ألزمه التعويض ما دام يعني قد خرج عن السلوك المهني المعتاد. طيب هلأ في حال ثبوت الخطأ كيف بيتم مقاضاة الطبيب أو الكادر الطبي؟ نعم، طبعا الطبيب اللي المرتكب للعمل مباشرة هذا ممكن أن يسأل يعني كما تحدثنا جزائيا ومدنيا. ممكن أن يوقف يعني بعد أن يثبت بحقه هذا الجرم أن تقوم يعني المحكمة بإحالته إلى مكان التوقيف وإلزامه بالغرامة والتعويض. بما يتعلق بالكادر، بما يتعلق مثلا المشفى أو المزودين أو غيرهم ممن لهم يعني مسؤولية غير مباشرة ولكن هي تكون مسؤولية مالية، ممكن أن يحكم على إدارة المشفى بالتعويض المالي تكافلا وتضامنا مع هذا الطبيب. طيب من هي الجهة المسؤولة أو الجهة القضائية المختصة بالنظر في القضايا الطبية في هذه القضايا؟ إذا اتجهنا إلى الإيذاء غير المقصود أو الوفاة الغير مقصودة بنتيجة خطأ مهني جسيم يمكن أن يلاحق أمام محكمة بداية الجزاء. وإذا أردنا أن نكتفي بمطالبة فقط بالتعويض عن الأضرار المادية والمعنوية ممكن أن نرفعها أمام محكمة البداية المدنية وفق الأصول المعتادة.
نعم. طيب ايمت بيكون للمريض او ذويه يعني الحق بتقديم هاي الدعوه القضائيه؟ طبعا أي مريض يرى يجد في نفسه يعني أو ذويه أنهم قد هناك خطأ أو تقصير نتيجة إهمال أو قلة احتراز أو مخالفة القوانين والأنظمة، يحق لهم أن يتقدموا بادعاء أمام النيابة العامة أو ادعاء أمام محكمة البداية المدنية، والمحكمة هي التي تقرر متى أحقية هذا الادعاء ومتى انطباقه على الشروط القانونية ووجود يعني خطأ مهني جسيم يتحمل وزره الطبيب. نعم، يعني حكينا عن الخطأ غير المقصود، هل يترتب على الخطأ غير المقصود عقوبة، وكيف بيتم التفريق بين الخطأ غير المقصود والمقصود؟ الخطأ المقصود هنا أصبحنا أمام جريمة عمدية قصدية، يعني نعم. تحتاج إلى أن مثلا يعني هذا يعني جريمة مركبة هنا، يعني جريمة اليوم الطبيب هو طبيب يعني مفترض عليه ويعني تحت القسم أن يتبع الأصول المهنية، فما بالك إذا هو قصد أن يخالف القانون، أن يعطي المريض مثلا يعني دواء غير مناسب قصدا حتى يضره أو يقلل من صحته أو يؤثر عليه. هذه جريمة خطيرة جدا تصل إلى عقوبتها يعني اعتقال لعدة سنوات، قد تصل إلى أكثر من ذلك إذا كان يعني يقصد القتل العمد على سبيل المثال ممرض أو طبيب. نعم. أو غيره. أما مجرد الخطأ غير المقصود، هنا نحن أمام جنحة يعني قد يعني تكون يعني حسب نسبة الإيذاء الحبس بين 6 أشهر إلى 3 سنوات. طيب شو بتعطينا اليوم نصائح لكل هلا اللي عم يتابعونا مثلا وخايفين انه يشتكوا او مو راضيين يحكوا شو صاير معهم او هيك؟ يعني لا شك أن اليوم الدخول إلى القضاء ليس بالأمر السهل، يعني نحن لا نريد أن يعني نجعل الأمور وردية وأمور هذا، يعني إذا كان الموضوع لا يعني كما يقال لا يستحق هذا العناء، فيحاولوا أن حل الأمور بشكل ودي مع الطبيب أو مع إدارة المشفى. لكن إذا كانت الكارثة كبيرة وإذا كانت الواقعة يعني هذه، فلا شيء يمنع أن يعني يراجعوا محامي مختص ويتقدموا بطلباتهم وادعاءاتهم، وأنهم نحن اليوم نسير يعني نحو تحسين في مرفق القضاء، ويعني مشكورة وزارة العدل تقوم بتطوير هذا المرفق ورفده بالكوادر المناسبة، وقامت ب يعني تخصيص رواتب خاصة إلى القضاة والمرفق القضائي. الرحمن العبد الله على الإضاءة يعني الجيدة وتعريف المشاهدين على أهمية يعني يقدموا شكوى في حال كان في خطأ طبي. نعم. وهي الإضاءة على هذا الموضوع الحسن. كل شيء على المعلومات اللي أعطيتنا إياها. يعطيك العافية. أهلا وسهلا.